السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء العلم للجميع، من بعد ما شفنا البارتي الاولى من الدرس ديال لي زيتاب دو لا فورماسيون دي روش سيديمونتير، هذه البارتي الثانيه ديال لو ترونسبور، يعني النقل ديال دوك لي برودوي ديال ليروزيون، لو ترونسبور دي برودوي دو ليروزيون. يعني ديك الحجره تشتتات بهاد التشتت ديال هاد التحولات لي زيليمون فان. هاد التشتت هذا نسميوه ليروزيون. هاد ليروزيون il peut être mécanique ou bien chimique. Après هاد لي زيليمون اللي تكونوا كيتعرضوا لو ترونسبور، يعني النقل. دونك l'introduction, le vent et l'eau circulant à la surface de la Terre représentent les principaux agents de transport sédimentaire. يعني الأهم العوامل اللي كتدخل في نقل العناصر الحوتاتية ولا دوك لي زيليمون فان اللي جاتنا من تشتت ديال الصخرة الأم، ديكومبوزيسيون ديال لا روش مير، كيتنقلوا بجوج العوامل الأساسية. لا بروميير فاكتور هما لو فون، لا دوزيام فاكتور هو لو. هادو هما لي برينسيبو اجون دو ترونسبور، يعني أهم العوامل اللي كدير النقل. باش فهموا بحال الى جينا مثلا من المدينه ديال اكادير، اهم العوامل اللي كتنقل السكان ولا اهم الوسائل اللي كتنقل السكان هي الطوبيسات والطاكسيات باغ اكزومبل. فهمنا؟ دونك لي برينسيبو اجون دو ترونسبور دي سيديمون. السيديمون راه ماشي هي سيديمونتير، سيديمون يعني دوك لي بارتيكول فان، سيديمونتير هي ديك العمليه ديال الترسب ديالهم. غنشوفوا هادشي ابخي. Donc, comment sont transportées les particules issues de l'érosion des roches? يعني كيفاش كيتنتقلوا هاد لي بارتيكول؟ دونك غنبداو بلا بروميير فاكتور اللي هو لو. L'eau de pluie transporte les éléments solubles et les éléments détritiques produits par l'érosion. يعني أن ماء ديال الشتاء كينقل العناصر اللي دايبة والعناصر الفتاتية الناتجة عن الحد. يعني الماء فاش كيكون كيجري كيدي مع داك الغيس سوليبل، يعني دائبه، لي زيليمون ديتريتيك، داك التراب اللي باين اللي ما دايبش. فهمنا؟ دونك إلي ديبوز دون لي ريفير، كيديهم كيلوحوهم في الاوديه. لي زيليمون ترونسبورتي لا شارج دو كوردون، هاد العناصر اللي تنقلات هما اللي كيكونوا لا شارج ديال دوك الطيارات المائيه. مثلا نعطيكم مثال، واخا الواد فاش كيكون جايب معاه داك التراب وداك الحجار ودوك الجذوع ديال الشجره، هذاك هو لا شارج. بحال شي كاميو جاي مثلا من الصحراء جايب معاه شي حاجه، اذا هذاك هو لا شارج ديالو، داكشي اللي جايب معاه. فهمنا؟ دونك راه باينه ماشي شي حاجه اللي بس. الوغ لي تيب دو ترونسبور، انواع النقل. هادو لي كورون دو تيتمشاو في هاد لو سونس هذا. فهمنا؟ هادشي كلشي اللي كيدير هاد الماء كيتسماو لي زيليمون شارج. كاين اول نوع ديال النقل هو الغولمون، يعني التدحرج. كاين النوع الاخر ديال النقل هو الجليسمون، يعني غير كتبدا تجر مع الارض. فهمنا؟ يعني بحال جريتيها. وكاين النوع الاخر صابل اون سالطاسيون، يعني كتبدا تنقز الحبه ديال الرمله، كتنقز حتى لهنا وكتعاود تنقز. فهمنا؟ كنسميوها سالطاسيون. وكاين النوع ديال سيسبونسيون. هاد سيسبونسيون هو عباره عن عوالق، يعني ما كتوصلش للارض. دوك الحبات مثلا شي حبه هنا كتبدا تدور. فهمنا؟ تطلع تدور. هذا كنسميوه ترونسبور اون سيسبونسيون، كيوقع غالبا لاغجين. فهمنا؟ نعاودوهم. كاين لا بروميير تيب هو الغولمون، لا دوزيام تيب هو الجليسمون، لا تروازيام هو سالطاسيون، لا كاتريام هو سيسبونسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي تيب دو ترونسبور. غنشوفوهم هنا. Donc le tableau suivant montre comment sont transportés des différents produits de l'érosion. يعني الطابلو كيبين لنا كيفاش كيتنتقلوا هاد المختلف العناصر ديال الحد. العناصر ديال الحد كاين لي بلوك، الحجر الكبير. فهمنا؟ كاين لي غافير، داك التيمومات، ولا المهم اللي صغر من لي بلوك، يعني بحال الا قلتي الكاياس. كاين الصابل هو الرمل، كاين لاغجيل هو الغيس، وكاين الكالكير اللي هو داكشي اللي دايب، بحال داكشي اللي كيلصق لكم في المقراج
ديك البيوضيه هي نورمالمون راه كتكون في الماء ولكن كتكون دايبه ما كنشوفوهاش. دونك عندي هنا فاكتور دو ترونسبور هنا هو لو لي بلوك. كيفاش كيتحولوا الى غوليان، يعني يتدحرجون دو لو سونس دو كورون. الا شفتوها هنا هذا بلوك اش كيدير الغولمون يتدحرج. سي بون الغرافير غولي او تيغير باغ لو، يعني كيتجر ولا كيتشقلب. الصابل بارتيكول اون سسبونسيون، اما كيكون على شكل عوالق دون لو، اما كيكون سسبونسيون عالق هنا، اما كيوقع ليه سالطاسيون دون لو افيك او سون فروتمون، يعني اما كيكون عالق بالماء ما كيوصلش للارض، اما كيكون عالق بالماء كيبدا يضرب الارض وكيطلع. تفهمنا؟ هذا هو الفروتمون. دونك باس l'argile particule en suspension dans l'eau، يعني كتكون غير على شكل عوالق. الكالكير ترونسبورتي sous forme du سو، يعني كيكون دايب، هو اصلا ما كيبانش. دونك هادو هما لي تيب دو ترونسبور شفناهم قبل. دونك هنا عندي واحد الوثيقه هنا اللي كتيستي لينا لي فاكتور كي اجيسون سور لو ترونسبور باغ لو، يعني العوامل اللي كتاثر ولا اللي كتعاون ولا اللي كتدخل في النقل بواسطه الماء. هنا عندي واحد بحال الواد قادوس، درناه بحال الواد ودرنا فيه هنا لي زيليمون ديتريتيك، يعني لي زيليمون فام، يعني داكشي ديال الحد، دوك نواتج الحد. غير الفرق بين هادي وهادي ان هنا ايتيليزاسيون دان فيبل ديبي، يعني كبينا غير شويه د الماء، وهنا ايتيليزاسيون دان ديبي بلي فورت، كبينا بزاف ديال الماء. انتبه مزيان، الا كبينا غير شويه د الماء شحال ديال التراب داز لينا لهاد لو باسان هذا، يعني لهاد الحوض شويه اللي داز لي جا، الباقي كلشي بقى في الفوق هنا. ولكن هنا فاش كبينا بزاف ديال الماء كاع داكشي اللي كان هنا تقريبا هبط لهنا. يعني اشنو غنستنتجو هنا؟ ان لا فورس دي كورون دو انفلونسي لو ترونسبور دي بارتيكول ديتريتيك، يعني قوه التيارات المائيه تؤثر على نقل العناصر الحوتاتيه. فهمنا؟ كذلك كاين تجربه اخرى بحال هادي غديروها في القسم، كنهزو هاد القادوس كنديرو لا ميم فورس ديال لو، يعني لا ميم كونتيتي دو، وكنكبوها بلا ميم فورس، يعني كنكبوها بنفس الطريقه باش يكون نفس الجهد. ولكن الفرق بين هاد التجربه وهادي ان الاولى كنزلو لا بونت كتكون لا بونت فيبل كتكون ناعسه، والاخرى كتكون لا بونت طالعه. النتيجه اش غتكون؟ ان البلاصه فاش كتكون لا بونت طالعه غادي يهبطوا بزاف دوك لي بارتيكول، وهذيك فاش كتكون لا بونت فيبل، يعني لا بونت هو الانحدار. فاش كيكون الانحدار ما كاينش الانحدار بزاف، كيهبطوا غير شويه. نديروا واحد التجربه بسيطه. تخيل انت وقفتي في الطريق مستويه ودفعتك، شحال غتمشى شويه وغتوقف. ولكن انت الا كنتي في شي هبطه في لا بونت فورت ودفعتك، اش غيوقع لك؟ غادي تدحرج وغادي تمشى واحد المسافه كبيره. هادو هما لي دو فاكتور كي انفلونس لو ترونسبور بالو، يعني كاين لا بونت وكاين لا فورس دي كورون دو. دونك البيلون l'eau assure le transport des particules selon le mode et l'énergie de transport، يعني الماء هو المسؤول عن نقل الجزيئات حسب الطريقه والطاقه ديال النقل. فهمنا؟ كل جزيئه بطريقه معينه، وذلك متعلق بالطاقه ديال داك الماء ولا الجهد ديالو. لو ترونسبور دي ديفيرون إليمون ديبون دو لا تاي، يعني الطريقه ديال النقل باش كتعلق اول حاجه بلا طاي دي بارتيكول. يعني الا كنتي انت غليظ بزاف ودفعتك ممكن كاع ما تحرك، ولكن الا كنتي رقيق ودفعتك ممكن تحرك بالزربه. فهمنا؟ دونك لا طاي ديالك ou bien la taille du particule influence هذاك لو مود دو ترونسبور اي دو فورس دي كورون، يعني القدر باش دفعتك. الا دفعتك بالجهد غطيح بالزربه، دفعتك بشويه غطيح بشويه. فهمنا؟ انتبه مزيان. بلي كو لا فورس دي كورون او لا بونت لا فورس دي كورون، هاد جوج العوامل هما مرتبطين. قد ما كان الانحدار كبير قد ما كانت القوه ديال الماء مجهده، يعني قد ما كانت تهويده قد ما الماء تمشى بالزربه، قد ما كان الارض مستويه الماء ما كيتمشاش بالزربه. فهمنا؟ دونك بلي لا فورس دي كورون او لا بونت اي امبورطون، الا كان الماء مجهد ولا الا كانت تهويده بزاف،
plus les éléments transportés seront de grande taille. يعني هادوك العناصر اللي يتنقلوا كيكون عندهم واحد لا طاي كبير، تفهمنا، او كتار، تفهمنا. ils seront transportés loin وكيتنقلوا لواحد المسافه كبيره بزاف. et plus que la force de écoulement du courant est faible، يعني وإلا كانت القوه ديال جريان التيارات المائيه قليله، دوك لي زيليمون اللي غيترونسبورطاو كيكونوا صغار. مزيان. Donc les éléments le plus petits sont transportés plus loin que les éléments de grande taille. Donc العناصر الصغيرة كتنتقل بعيدا مقارنة بالعناصر الكبيرة، هادشي بديهي. إذا remarque le mode de transport dépend non seulement de la taille des particules، يعني الطريقة ديال النقل متعلقة ليس فقط بلا طاي، هي متعلقة بلا طاي ولكن ماشي غير لا طاي بوحدو، mais également de la vitesse du courant du milieu où se trouvons. يعني ولكن ايضا هي متعلقة بالسرعة ديال الماء، واش الماء كيتمشى بزاف ولا ما كيتمشاش، فهمنا. دونك en fonction de leur taille، بالاعتماد على الحجم ديالها، les éléments détritiques pouvant être transportés par إما roulement تدحرج، إما saltation القفز، ou bien suspension على شكل عوالق. هادو les principaux modes de transport. Passe le transport par le vent.